Focal كتقدم لكم Clear MG Pro، casque ouvert professionnel اللي غيخليكم تعيشوا تجربه فريدة من نوعها بفضل الدقة اللي مصنوع بها. Clear MG Pro كيقدم لك qualité قريبه من les moniteurs studio، وكيبقى هو الحل الامثل professionnel باش تميكسي ال projet ديالك خارج من الاستوديو. Clear MG Pro طور وتصنع في les ateliers Focal en France. Membrane مصنوعة من المغنيسيوم اللي كيخلي les basses أعمق، شباك ذو فتحات كثيرة باش تسمع les fréquences aiguës بوضوح. زيادة على ذلك، casque مريح تقدر تخدم به ساعات طويلة. Les accessoires: câble 1.2 متر مع adaptateur mini jack، câble 5 مترو spirale، وزوج ديال les pads.